فين؟ عايز ابوسك. يلا بقى خليني انجز بقى للعيال بقى واصحابي جايين. قالت لي عايز وانا جايه وراك. يوم قالت لك الحنانه فين؟ هي قالت لي الحنانه جايه وراك، احلق دقنك بقى واطلع وانا جايه وراك. طب امشي يلا بينا. ده انا بس هتعرف على المصه دي. اللي يا حبيبتي ملكان. ملكان اللي شبه النسوان الحقيقيه بالظبط. هو كده هو كانت البنت اللي يجيبوا الحاجات دي. طب ما تجيبليش الحاجات دي انا كمان ليه؟ ده حاجات بتاعت ملك مالكش انت دعوه. يلا صورني مع المصه دي. هتتصور معايا زي وهي من غير دماغ. عايزه ايه؟ دماغك فين؟ دماغك فين؟ يا حبيبتي ملكان بتبقاش متخيل. دماغك فين؟ مصه من غير دماغ. يا عم سيبك ملكان بقى يا ماما. ولا اخدها معاها ولا اصحاب. وربنا هضرب. لا منكوشه بقى منكوشه. امشي قدامي يلا. طب بس خلاص انا عارف. النهارده راحت بيتي. وزع هودي البنت جوه البيت تاني، خليك هنا.